أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا وكنتم أزواجا ثلاثة أصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة أصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة السابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم ثلة من الأولين وقليل من الآخرين على سرر موضونة متكئين عليها متقابلين يطوف عليهم ولدان مخلدون بأكواب ومبارك وكأس من معين سبحانه لا ينزف وفاكهة مما يتخيرون ولحم طير مما يشتهون وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون جزاء بما كانوا يعملون يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما إلا قيلا سلاما سلاما. وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين في سدر مخضود وطرح ممدود وظل ممدود وماء مسكوب فاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة فرش مرفوعة إنا أنشأناهن إنشاء فجعلناهن أبكارا حورا ونقرابا لأصحاب اليمين ثلة من الأولين وثلة من الآخرين وأصحاب الشمال ما أصحاب الشمال في سموم وحميم وظل من يحموم لا بارد ولا كريم إنهم كانوا قبل ذلك مترفين وكانوا يسرون الحين بربهم وكانوا يقولون إذا متنا وكنا نقرأهم وعظاما أئنا لمبعوثون أبآباؤنا الأولين وقل إن الأولين والآخرين مجنون لم يقضي يوم معلوم ثم إنكم أيها الضالون الكثيرون لا يأكلون من شجر من زقوم فمالئون من البطون فشاربون عليه من الحميم وشاربون شرب الهيم هذا نزل يوم الدين نحن خلقناكم فلولا تصدقون أفرأيتم ما تنمون أم تخلقونه أم نحن الخالقون نحن قدرنا بينكم الموت ما نحن مسبوقين على أن نودي أمثالكم ونشرك فيما تعلمون ولقد علمتم النشأة الأولى والذكرون أفرأيتم ما تحدثون أأنتم تزرعونه ونحن زارعون ونشاء وجعلنا حطاما لنفقون إنا لمغرمون بل نحن محرومون أفرأيتم الماء الذي تشربون أأنتم أنزلتم من أزل نحن منذرون ونشاء وجعلنا أجادا فلولا تشكرون أفرأيتم النار التي تورون أأنتم أنشأتم شجرتها أم نحن المنشئون نحن جعلناها تذكرة المقيم فسبح باسم ربك العظيم. فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم له تعالى عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لمسه المطهرون تنزيل من رب العالمين في هذا الحديث أنتم مدهنون واتجعوا اسمنا تكذبون فلولا إذا بلغوا الحكم وأنتم حينئذ نظرون أحرقوا بينهم ولكن لا تبصرون فلولا إن كنتم غير مدينين رجعناها إن كنتم صادقين أما إن كانوا مقربين فروح وريحان وجنة نعيم أما إن كانوا أصحاب اليمين فسلام لكم أصحاب اليمين وأما إن كانوا المكذبين الضالين فنزل من حميم وتصل بالحميم على الحق الذين فسبح باسم ربك العظيم. صدق الله العظيم.